عضو القيادة حاكم عسكري يمتلك كل صلاحيات الحرب. اللي يطلع من الطريق الحقائق. يجلطوه، والطريق هو التردد، التردد يعزل، الجبن والخيانة ما أمامهم غير القتل. لا تنتظرون أوامر، لأنه أنتم ترى هم راح تكونوا المسؤولين أمامنا. بعد ما تتحمل ترى الشغلة بنوبة نقول ما ندري، يقول مدير الشرطة والله ما أدري شلون، شرطي مو كافيين، تسليحي مو زين، ما ندري. محافظة هي الكبرى، لازم واحد يطلع هي لازم يكون تصمتون كل اللي وياه حواليه، ومن يهزمون تلحقوهم، يعني لبيوتهم تطلعوهم تقتلوهم باب الحوش، مو بس يعني هيجي هالشكل. ما تحمل ان شاء الله، لا وما تحمل ولا خدشه، لازم تظل الرايه واقفه للاخر. بغداد شغلتها هينه، يعني وين عندنا اهل بغداد يفتهمون وواعيين، يعني موجودين، يعني امورها مرتبه وخطه طوارئ، كل من يعرف شغلته. يعني هالنوبه حتى يمكن جنود ما ندز نثرمهم واحنا قاعدين مكاننا دوسي وينها صايره فوقهم بطاء، بل لا تروح ولا تدز جندي ولا تروح، ما ادري شو يسوي. فما ننطي بيها هذه الشغله، لا هيج ولا ميلان ولا حد يمكن ما نحتاج اكثر من فصيل بس يوجه المدفعيه، يقول وين طلعوا. واحد يعني.